هل صح ممكن اعيش على المعونات في كندا وما اشتغلش؟ اعرف ان اغلب المهاجرين عايشين كده. أه صراحة ما انصحكش، يعني انا رأيي ان انا ما انصحكش اكيد تعمل حاجة زي دي. انا عن نفسي ما اعرفش اي حد شخصيا بيعمل كده. اغلب الناس اللي اعرفهم او حوالينا سواء بيشتغلوا بالفعل او بيشتغلوا حاجات كاجوال عبال ما يخلصوا المعادلات بتاعتهم عشان يقدروا يكملوا في الشغلانات بتاعتهم، عشان يبقوا في القوى العاملة عموما ويقبضوا بشكل كويس. بس خليني اقول لك ايه اللي ممكن يترتب عليه لو انت عملت حاجة زي دي. اول حاجة يعني، بغض النظر ان احنا ولا ثقافتنا ولا تربيتنا ولا طبيعتنا العربيه تقبل ان احنا نعيش على المعاناه، اكن حد بيديلك يعني معونه او كده. حتى لو في ناس بتعمل كده عشان هي ما عندهاش القدره على اي حاجه تانية، او ما عندهاش السكيلز اللي تاهلها، او ممكن يكون عندهم حتى السكيلز بس ما كانش فيه توفيق، ربنا ما كانش موجود في الوقت ده ان هم يلاقوا شغل. فهم بياخدوها لفتره معينه عشان يجهزوا نفسهم ويحاولوا يبنوا علاقات عشان يبداوا يشتغلوا. بس عموما لو انت عملت كده عن قصد وانت عندك المقدره بس انت بتعمل كده عشان تستسهل، خليني اقول لك ده ممكن يترتب عليه ايه. بعد فتره انت هتبقى بتشوف الناس اللي حواليك عايشين عيشه احسن، لان اكيد ايا كانت المعونات مش بالكم الكافي ان يخليك تعيش عيشه مرفهه. فهتبقى ساعتها عايز تدور على شغل. لما هتدور على شغل وانت بقالك سنه او سنه ونص بتاخد معونات، هيبداوا يسالوك الجاب ده كله في السي في بتاعك بيعمل ايه. هل انت ما كنتش بتشتغل؟ كنت بتدرس؟ كنت بتخلص معادله؟ لا، مفيش حاجه من الحاجات دي. فهيبقى مفهوم ان انت قاعد جوه البلد كل ده عايش على معونه. فهنا دي حاجه هم بيكرهوها جدا، لان بالنسبه لهم دي فلوس جايه من دافعين ضرايب. فاللي هو انا عايش بشتغل بتعب كل يوم عشان ادفع ضرايب، وفي الاخر الفلوس دي بتروح للناس اللي هي بياخدوا ناس بالفعل يستاهلوها وناس ما يستاهلهاش. ما عشان كده الناس بتبقى متضايقه. ففي الاغلب الناس دي مش هتقبل ان هي تشغلك، هتواجه صعوبه بعد كده ان انت تلاقي شغل. فالموضوع هينتهي ان انت تفضل عايش على المعونه شويه وبعد كده تمشي من البلد.